السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنقول دعاء لحفظ أولادنا. اللهم ازرع في أولادنا الخير والبركة وحب الناس، واكتب لهم النجاح يوما بعد يوم، حتى ينتفض قلبي من رؤيتي لهم فرحا بما هم فيه من نعم وفضل منك يا الله. اللهم وابعد عنهم كل شيء وكل ظالم وكل شخص قد يؤذيهم. اللهم إنا نستودعك إياها فلا تردنا خائبين. اللهم آمين.